يا رب العالمين الله الله، صل على طه الأمين الله الله، في كل وقت وحين الله الله، املأ قلبي باليقين الله، ثبتني على هذا الدين الله الله، واغفر لي والمسلمين الله الله، حسبي ربي جل الله الله الله، ما في بقلبي غير الله، على الهادي صلى الله الله الله، لا إله إلا الله